دلوقتي لو انا جيت قلت لك فو است ديا بانهوف مثلا، يعني فين المحطة، او داين هاوس فين بيتك. خلاص كده، في مجموعة اوامر او مجموعة كلمات انت ايه هتقولها للشخص ده عشان ايه؟ عشان ان هو يوصل للمكان اللي هو رايحه. فممكن مثلا تقول fahren Sie geradeaus. fahren Sie geradeaus، خليك سايق على طول. خلاص كده. ممكن تقول gehen Sie geradeaus. gehen Sie geradeaus، خليك ماشي على طول. ممكن تقول له biegen Sie nach rechts ab. ادخل ناحية اليمين. يعني انت ماشي على طول اهو، خلاص بعد كده ايه؟ ادخل يمين. ادخل يمين كده. تمام كده. ممكن دلوقتي تقول له biegen Sie nach links ab. احود ايه؟ يسار. ممكن تقول له fahren Sie zurück. ارجع تاني. ممكن تقول gehen Sie zurück. ارجع تاني برضو. ممكن تقول finden Sie. اعمل يوتيرن. يوتيرن اللي هو ده، اللي هو انت ماشي كده وبعدين ايه، في زي فتحة هنا كده، فايه لف كده وارجع تاني. خلاص. طيب هو خلاص انت وصفت له المكان، وبعدين انت هتقول له بص انت يعني هتمشي تدخل يمين في شمال في بتاع. انت كده وصلت. كلمة انت كده وصلت دي اسمها erreichen Sie Ihr Ziel. erreichen Sie Ihr Ziel. انت كده ايه؟ وصلت للمكان ايه اللي انت عايزه. ممكن برضو يعني نزود حاجة، نقول مثلا jetzt ich bin neben meinem Haus او dem Haus. انت دلوقتي جنب البيت بتاعي، او ايه، جنب ايه المنزل. خلاص. طيب ايه الفرق بين fahren وبين gehen؟ خلاص كده. الفرق بين fahren وبين gehen ان الجين معناها ان هو اصلا اللي بيسألك ده ماشي على رجله. يعني الجين معناه ان هو ماشي على رجله. fahren معناه ان هو ايه؟ ان هو سايق.